عليكم، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي نحضروا واحد الكراتان ديال البطاطا وصدر ديال الدجاج. اول حاجة غادي نحتاجوا البطاطا، الكمية على حسب الاشخاص. غادي نقطعها مكعبات وغادي نضيف عليها شوية ديال الملحة وغادي نردها تسلق. عندي هنا شوية ديال الفلفله الوان، عندي صفراء وحمراء حتى هي غادي نشحرها. عندي هنا حبه ديال البصله غادي نقطعها رقيق حتى هي باش غادي نشحروها مع ديك الفلفله. صافي، عندي صدر ديال الدجاج حتى هو غادي نقطعو. دابا غادي نضيفو الدجاج، غادي نضيف شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، باش يعطينا اللون، يعطينا احسن مذاق صراحة. شوية ديال الزعتر، غادي نضيف واحد العلبة ديال الشامبينيون، الا عندكم طري ضيفوه. صافي، البطاطا بعد ما تسلقات غادي نمعكها هكذا. غادي نضيف لها واحد 3 الحبات ديال الفرماج مثلث، غادي نضيف لها شوية ديال الحليب، صافي. غنجيب واحد المول اللي غيدخل الفران، غادي نضيف ليه هاد الحشوه. صافي، وغادي ناخذ البطاطا غادي نديروها كويرات الحجم اللي بغينا، غادي نديروها. صافي، دابا غادي ندوز باش نحضروا la sauce béchamel باش غادي نضيفوها فوق منها. بالنسبة la sauce béchamel درت لها شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، وغادي نحك فيها شوية ديال الكوزه. ديما تنشاركها معكم، لهذا بلا ما نصورها باش ما يطولش عليكم الفيديو. وغادي نضيف ليه واحد 2 حبات ديال الفرماج حتى هما. البيشاميل ديالنا وجد، غنخليوه شوية خفيف. صافي، غادي نضيف فرماج احمر من الفوق وغادي ندخلوها للفران. من بعد غادي نرجعو نشوفو الشكل النهائي ديالها. ندخلها الفران. هذا هو الشكل النهائي ديال الكراتان ديالنا. نتمنى الاقتراح ديال اليوم ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو ديروا j'aime والاشتراك وما تنساوش ال partage. شكرا على المشاهدة والى فيديو قادم بحول الله.